سلام خوتي، مرحبا بكم في vlog جديد. كيما راكم تشوفوا راني محفف، قولوا بصحته التحفيفه. اي قلت علاش لا ندير لكمش فيديو نحكي لكم على حكايتي مع التحفيف في وارسو. Bon، كان ما دخلكم، المهم la chaîne تاعي خوتي، ندير واش نبغي. بداوها من الاول كاع. La première fois كي جيت direct كنت نعرف عباد، تسمى سكنت مع صحابي. عيا كان ياسين شرا، كان غير كيما شرا tondeuse ولا يتعلم، ما كاينش اللي بغى يخليه يتعلم فيه. وانا كنت جديد لهنايا وتحفيفتي شغل كانت simple، كان عندي غير taper لهنايا خفيف ظريف. سما ياسين كان يحفف لي باطل. Après واحد 3 mois ولا شغل درت صحاب وكامل، قالوا لي واحد المروكي لهنا يحفف مليح. تسمى قول العام الاول، عام ونص هكاك، وليت نحفف غير عند هذا المروكي، 70 زلوتي يجي عندك حتى للدار. Après موراها صحابي قالوا لي على واحد زيري يحفف مليح من نوع 60 زلوتي، قلت OK سي عنده. سيت عنده première fois خوتي، تحفني، قاعد معايا وقيل واحد ساعة ونص ولا تحفيفة، راني نقول لك مكملة قرايتها. بقيت نحف عنده واحد 8 شهور. واحد une fois يضمن client يولي liquider برك. المرة الأولى شغل دير لي عسى كاع ما دومونديتهاش، OK. المرة الزوجة شوية، après خوتي المرة troisième جزرني جزار خوتي، ما كان لا تزيري لا وليد بلادك لا جزار، الحق ينقال. اي c'est bon، قلت حلفت عليه، حلفت بلي ما نزيدش نحف عنده. هذيك شغل بقيت نحف عنده قلت لكم واحد العام، سما العام الاول عند المروكي، العام الزوج عند الجزيري. Après سيت كي جزرني قلت c'est bon، قلت ما نزيدش نحفف اطلاقا، لا عنده لا والو. اي خلي شعري طوال، بغيت نطولو. صح قبل ما نكمل لكم الحكاية شغل نديكم شوية تشوفوا لقطات تاع التحفاف. Bon، لهنايا في البداية شغل بدا يدخل لي الشك، قلت وقيله ما فيهاش، وقيله ندمت. بعد لهنايا كيما قالوا لي صحابي بدا يبان وجهي لهنايا، قلت OK c'est bon. بصح المشكل انه لهنايا شغل راني نشوف ما قلتلاش نقصي لي كاع ce point، mais bon ça va، شغل مدلها شحال 7، 7.5 على 10. المهم هيا دروك قلت نزيد نطولو من على عام ان شاء الله واحد اخر، parce que علاش لا لا. وهذه هي خوتي، تهلاو في رواحكم و à toutes، سلام. بزاف قالوا لي علاش دائما نشري ماكله في الخدمة في الفطور وعلاش ما نطيبش في الدار. Bon، حتى واحد ما قالها لي، بصح المهم bon، الحاجة اللي ما على بالكمش خوتي، راكم مع افضل طباخ في شمال افريقيا، غير ما نبغيش نوري لكم برك نخاف العين. اليوم جيت نوري لكم recette spéciale تاعي، جربوها ورجعوا لي خبر خوتي. هيا تبعونا خوتي بلا ما تجيجي وتفرجوا وسكتوا، اللي عنده انتقاد يخليه عنده. نحتاجو الدجاج، مقارون، crème fraîche، شيدار والحليب. تحسوش تفهموا ولا تبعوا تعرفوا. خوتي زيت الزيتون تاع البلاد. تحية للناس البويره. خوتي السير باش تنجح لكم هذه الوصفة لازم تخلطوا بزاف صوالح، قد ما تخلط les épices قد ما تخرج شاب. عندنا زيت الزيتون كيما شفتوا، عندنا الملح، هذه لازم نقومونها باش تطلق la couleur، بصح كاع في ال couleur. ونزيدو شوية توم، نزيدو شوية فلفل الكحل، عينك هي ميزانك. ايوا كاينه هذه العفسة ما على باليش هي وقويت، بصح معليش زيادة خير من نقصان. خوتي هذه صار لها كيما هذيك تاع يقول لك trust the process، تبعوا حتى la fin نشوفوا كيفاش تخرج. خوتي باش تفهموا حاجة، انا les épices نديرهم على جال la couleur، ماشي على جال البنه ولا زعما عندي عبر، ندير حتى تخرج هاد la couleur c'est bon، نعرف بلي c'est bon. اي بعد خوتي خصكم air fryer لهاد الوصفة، اذا ما عندكمش air fryer سمحوا لنا، كيسموها la crème fraîche، لازم تخلط الوصفة بعنوان خلط تصفى. شوية حليب، مور ما درنا حليب نديرو شيدار، والشيدار شو خاص تزيد غير بشوية، دير شوية ومن بعد دخلو يطيب، كي يذوب هذاك الشيدار تخلط، من بعد تعاود تزيد شوية وهي رايحة. او الشيدار من الفوق خاص تخلط، خلطو parce que ولا خاطر. كي تزيد حليب خلط، زيد شيدار دير يطيب، خرجو خلط، زيد شيدار دير يطيب، عينك هي ميزانك. يهضر على la couleur خوتي، يهضر كدولي على la couleur. المهم ها هو شيدار دايب من الفوق. بعد ما خلطنا وخلطناه هي النتيجة النهائية. والسر تاع الوصفة انه لازم ما تذوقش خوتي، لازم حتى la fin كامل كي تجي تعشاك شغل صرا لك surprise، كلو بالله فمك. وهادي شغل تبقى لنا هادي des fois نزيد لها مقارون، نزيد لها روز، نزيد لها سباغيتي، نزيد لها اي حاجة كامل يخرجوا مع خوتي. حنايا اليوم هاد الخلطة السحريه هادي نزيدو لها مقارون، بسم الله. من بعد في la fin تولي عندنا هادي خوتي. درك ما على باليش اذا هادي سموها mac and cheese، سموها اللي بغيتو، كاين دجاج، كاين فرماج، كاين حليب. خوتي والبنه غدوه ان شاء الله نعطيكم feedback تاع البنه. خوتي هذا هو العشاء تاع اليوم، العشاء تاع اليوم والفطور تاع غدوه. شغل ندير لك deux repas، trois repas. على بالي بلي مازال ما كنتش دايرين confiance باللي خرجت بنينه، مازال لحد الان ما ذقتهاش، بصح على بالي بلي بنينه parce que عندي ثقة في القدرات. معكم افضل شيف في شمال افريقيا. donc ان شاء الله نولي ندير لكم série في الانستا، نولي دائما poster لكم les recettes تاعي وبدون صياح. ما تبقاوش تبعثوا لي في les messages عطينا la recette، عطينا la recette. خوتي بالدراهم نبدا كل يوم ن poster لكم story تاع العشاء اللي نديرو، boys dinner. ça y est، série جديده، boys dinner، chaque هذه chaque every Friday، Thursday، Wednesday. كحل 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 الدجاج، شوف فيها بروتين، فيها carb، فيها fat، فيها كاع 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 اللي تحوس عليها تصيبها لهنا. وهي درت لنا trois repas، عشاء، فطور، عشاء. خلونا في commentaire خوتي واش ندير لكم وصفه تاع الفيديو الجاي، ونتلاقاو غدوه. oui، رانا غير les artistes، الله يبارك، ما شاء الله. يلا يا درا كوبا. لا كوبا، لعبه لعبه، راك تبان مدحدح صاحبي، musclé. خوتي هما الصحاب اللي يطلعوا لكم moral، ماشي كيما هذا. صاحبي انت شوف صاير كيما بلايلي تاعك، كرعه وحده وت qualifier صاحبي، انت artiste artiste artiste. كش ما يخصك زكي ولا يخصك والو. تاع عليه عنده visite. vlog جديد صاحبي، say hi. Dzień dobry. How you doing? Well, yeah, always in the vlog. Salam. Yeah, he's in every vlog. I'm in bro. every vlog. So you guys follow my YouTube channel at I'll come up with one. Okay, you will think about it. Bon، ابدا فهمهم. تاعي فاهمة. ها. فاهمة. Bon، هذه ryba، c'est un type de poisson. شو ولا ryba حرام صاحبي، خلينا منه. صح، hater numéro 3 تاع. يا صاحبي، haters are gonna hate. خوتي راه يقرا في les commentaires تاع bon. اليوتيوب. قالت له تفرشه واحدة خاوتي بالتالي. انا نقراهم like يا خوتي، هذاك خوتي هذا هو انا. faux compte تاع يوسف راه يدير لي commentaires. عيب عيب. انا juste. انا نديروا لي faux باش يحب. faux compte تاع يوسف راه يدير لي في هاد les باش commentaires. تفطر يجي يصورك. خوتي كيما وعدناكم راح ندير لكم live dégustation. خويا يعطينا رايو. الواش؟ الماكله، درت لهم vlog تاع la recette. Recette. شد يوسف، هاك مغرف. ما شغل هذا هو hater number 1، بصح عطينا رايك. حقيقي. ايوا. انا ثاني صاحبي باين دير حقيقي. اروح تشوف dégustation chef، شكون اللي مضى يطيب لكم؟ لا. انا نقول لك صاحبي. عطينا رايك تاع سمك. تاع سما ما نزيد عليه. c'est ذوق ذوق. طباخ. اللهم. يوسف، قلنا لك ذوق برك، ما قلنا لكش ما شاء الله. طبخها من لا لا لا، طبخها طبخها. انت واش رايك؟ واش رايك؟ يوسف. داير sauce fromage. معايا حبه عجبتني. صح، واش crème fraîche. مهم مهم. دار له شوية gruyère. صح، تهضر بزاف صح. واش قالت لك في خوتي ال commentaire؟ خوتي راكم شفتوا باللي قال لك مزيج. الصدق والمصداقيه. قال لك مزيج تسكت صحابك في les commentaires، سكتنا بزاف. اختي فردوس ولا خويا فردوس، سمحوا لنا. اخوك فردوس قاعد بين اخوك فردوس، زعما راك طايحة فردوس. اهم نصيحة الشباب. نقول لهم سلام خويتي زي ما بتقول. لا لا. لا، طب خلاص بدي قص. مباشرة بالمفيد. اهم نصيحة يا شباب في الدين، عشان اخونا ضياء طلبها، انه الواحد لازم دائما يتوب ويستغفر، لازم دائما يحيط نفسه بالناس المنيحة، وضل يسمع الكلام الذي يرقق القلب، لأنه الواحد لا يعلم متى يرقق قلبه أو عند أي كلمة يستجيب لها. فعشان هيك الواحد لازم دائما يعرض نفسه للكلام الديني وللمواعظ، لعلها تكون المنجية يعني، أو لعلها إحداهن تكون هي التي تؤثر فيك ويخشع قلبك لها وينعدل حالك إن شاء الله. فيا ضياء، ضلك اسمع دروس، ضلك توب، لعلها تكون المنجية لك ولنا إن شاء الله. مشكور مشكور مشكور. You are being Proof. Evidence. Oh yeah, I'm visible. You can see now. I can't. No. This lady that woke, she had an accident and she woke up speaking Chinese. You want to be in the vlog? Rafa? I want to be in the home. المهم دروك راهي الجمعة العشية، رانا عند ال river وحدي. Je pense نزيد نقدمو لقدام ونروحو بلاصة calme. خوتي ما تسقسونيش وين راني رايح parce que انا ما على باليش. راهي تسعة قل عشرة تاع الليل. هادي الطريق خطرة جيت لها ب vélo لقينا طريق مغلوقة، يا عاودنا رجعنا. درك راني باغي نكمل الطريق واش كاين عندكم معايا. دي يا خوتي الخطرة اللي فات صبنا شجرة طايحة ونقطعوها وفتحوا الطريق، تما الطريق تدي. خوتي كاين واحد الفيديو اللي فات دار لي commentaire قال لي شغل يعجبني الحال كي تقلب الكاميرا وتبقى تمشي وتدور هكا بلا ما تهضر، قال لي نحس روحي راني تماك. خويا هذا الفيديو ليك واش نقول لك. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى. Imaginez كون درت هاد الغابة هكا في الجزائر على 9 تاع الليل، تمشي في الغابة على الواد كان والو. Jamais في حياتي ما نديرها في الجزائر. Même لهنايا قادر في اي دقيقة يخرج لك واحد لهنايا، parce que اليوم الجمعة وعندهم الجمعة شغل الشعب كامل كم تعرف. المشكل انه ما شفتش Google Maps الطريق وين تخرج هذا، تسمى راني نمشي. اذا خلصت هذا الطريق زعما تخرج على l'autoroute صح نرجع في l'autoroute، الا لقيتها مبلعه نعاود ندير demi-tour ونرجع. ان شاء الله ما نلقاهاش مبلعه parce que الظلمة، رانا نديرو sport خفيف. وهذه هي خوتي see ya peace. خوتي راني ندور ب city bike في وسط الغابة، شغل لا علاقة كامل. طفت سكريفا رودان لهنايا حصلت. على بالك عندي فايت عام ما درتش كاسكيطه parce que كان شعري هكا مغوفل، كنت كي ندير كاسكيطه يخرج من les côtés نولي نبان clown. Mais دروك حس روحي خفيف. زعما يخرجوا منا. C'est bon خوتي رانا خرجنا على الطريق enfin الحمد لله فات السلامات. Mais الطريق انا ننصحكم بها، زعما هكا قبل المغرب تبغي تضرب دوره في vélo تسولاجي شوية تريح عقلك. مليحة. تسمى اللي راه في وارسو روح river قدام station تاع المترو، دور à gauche وكملها قباله حتى تخرج لها. توا كي نرجعو للدار خيلي نص ساعة 40 دقيقة للدار بال vélo. Et voilà، هيا تهلا في رواحكم، à toute. هيا l'autoroute. كيما راكم تشوفوا طاحت عليا الظلمة وانا مازلت برا، تما نروح نشري ساندويتش نروح للدار. هيا peace.